السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم واحد التطبيق بالنسبة للناس اللي تيبغيو يتفرجوا في الكرة في الدار. فيه جميع التطبيق، فيه جميع القنوات الرياضية. المهم دوك القنوات الرياضية اللي بالموف راكم عارفينهم. المهم ما نقدرش نذكر سميتهم في اليوتيوب باش ما يوقعش شي مشكل للقناة. المهم هذا التطبيق يعتبر تطبيق شامل، فيه كل شيء، القنوات التلفزية الرياضية، فيه المباريات، فيه جدول المباريات، فيه الملخصات ديال كرة القدم، فيه القنوات ديال دول العالم كاملها، فيه مسلسلات وافلام enregistrés فيه بلا ما تدخل تقلب عليهم. فيه بزاف ديال الحوايج. اللي مزيان في هذا التطبيق انه تيبقى تطبيق مفتوح، ما كاينش خاصك شي كود باش تدخلو ولا شي حاجة، ما كاينش، ما كتحتاجش هادشي. اللي كتحتاج هو انك تانستاليه. une fois تانستاليه في التلفازه ديالك تيبقى عندك ديما وديما خدام. وبالنسبة للناس اللي عندهم الانترنت شوية هابطة، راه كيكون فيه الجودة على حساب ال connexion اللي عندك، على حساب الانترنت اللي عندك. ممكن دير الجودة هابطة ولا جوده ناقصه ولا جوده عاليه، على حساب ال débit ديال ال connexion اللي عندك. المهم باش تانستالي هاد l'application ولا هاد التطبيق، خاصك تمشي ل Downloader. و Downloader راه ضروري خاصك يكون عندك في التلفازه ديالك باش تبقى تانستالي فيه هذا التطبيقات اللي كتبغي تفرج فيها. المهم كتحل Downloader، كدير هذا الرقم هذا اللي كنسيزي انا دابا. الرقم هو 648507، 648507، راه هو مكتوب باين. une fois تدخل الرقم تطلع لك هاد الواجهة هادي، كتخلي تيفوتو هادوك les secondes، كتهبط لتحت كتلقى واحد هذا واحد، كتهبط لتحت كتلقى هاد la partie هادي اللي كاينه بالخضر. هاد la partie غدير تكليكي على الاولى فيهم، هي اللي غتانستالي بها التطبيق. كتانستالي، كتيليشارجيه عادي، كتانستاليه كيف ما كنستاليو. كتلقى فيها البلاصة الاولى، كتكليكي عليها، كيطلع لك التطبيق، تتيليشارجيه، وكتيليشارجيه تتبرك على install، تيتانستالا directement. انستالي هاد التطبيق ضروري خاصك تانستالي معاه المشغل ديالو. المشغل ديالو حتى هو غترجع غير ل Downloader، تعاود نفس الكود اللي عطيتك قبيلة، تانستالي التطبيق، تانستالي المشغل ديالو، حيت لما انستاليتيش المشغل ما غاديش يخدم لك التطبيق. راه هو اللي كاين في هاد البلاصة اللي كاينه في الخضر، البلاصة الثانية. كاينين جوج les bandes، كاينين جوج les lignes بالخضر. المهم ال ligne الاولى باش تانستالي l'application، la ligne الثانية باش تانستالي المشغل ديالها. تانستالي المشغل ديالها، une fois تانستاليو بجوج، عود ديما فاش تانستالي، فاش تبقاو ديما فاش تانستاليو شي application، بقاو تكليكيو على هذيك delete باش ما تعمرش لكم هذا stockage ديالكم ما يعمرش. une fois تانستاليو المشغل ديال التطبيق، كتمشيو للمنيو عندكم في التلفازه، كتلقاو التطبيق ديالكم راه هو خدام. بالنسبة للناس اللي ما عجبهمش الفيديو هكا مخبين فيه سميه وسميه وكيفاش التطبيق تيخدم، الا بغيتو هذا ولا بغيتو الفيديو بلا، خليو ليا سميه ديال الانستغرام ديالكم في التعليق وانا نرسل لكم الفيديو كامل، ما فيهش مندركه فيه حتى حاجة.